ما مسؤول يعني. سمير يمود مواليد 1938. ايوه. قد ايه صار لك بشارع الحمراء؟ صار لي 60 سنه. قد ايه؟ 60 سنه. 60 سنة. كيف كان شارع الحمراء ايام زمان؟ كان فيها عز يعني. من اي بس هذا ناحية؟ من مره هذا. يعني من 1940 50. كان فيها عز. فيك تدلي كيف كان؟ ولو هيك كمان مسرحيه لك بالسيارات زمان كان بيكلمني كنت على الموقف شو كان يعرض مسرحيات شو؟ فيروز وهذا رهباني وشوشو في غير مسرحيات كمان غير هون. ودليدا مرة ايش تغنت ما هيك؟ بيروت عاصمة. يعني كل المناطق بيجوا على بيروت، التجارة كلها على بيروت، والبنوك كلها على بيروت، وهي اسمه المسرحيات والأفراح كلها على بيروت. هي مشهورة يعني. فنادق مشهورة. الحرب كيف كانت راس بيروت؟ الحمراء. كانت منيحة. كانت منيحة يعني. ذاك أيام الحاج داوود اللي يكون عنده أيام سو طويلة سو عياس سو الجوب كلهم بعرفهم يعني. باب إدريس هذا أيام زمان. تمام كانين مرة بالشريعة. ما كيف يا الغداء تدخل على المستشفى بتصبح 100 دور 20 دور. طب هلا شو بتعمل هون؟ شو بتعمل هون بالحمراء هلا؟ شو شغلتك؟ كل شيء قاعد هون. رضا على الله يعني. عظيم. بس شغلتك شو بتصلح مسابح؟ ايه بتصلح مسابح. لو واحد معه خيطة مهرة غيروا خيطة. مستورة يعني. أما مستورة الحمد لله. بعدين قاعد عم يكتب العمر أنا وين بشتغل بالمسبح. زمان ايه منيح يعني 2000 سنة سويها. بيجوا سياح من كل العالم ها؟ خليجية، سعودية، قطرية، الخليج، العراقية، سوريين، سويها كله أوروبيين كلهم. حاجة مشهورة. يعني كانوا يشغلوا المنطقة كلها هون. بعدين بقي فيها الغدا كله معقولة. بعدين ربط الخبز عم صح الله 12 هذا. كانت دقيقة وربع كانت الجميع أيام الليرة. 13 مع الإضافة. سمير يموت انت مواليد اي سنة؟ 38. 1938. 1938. يعني اسم الله صاروا 83 سنة العمر كله. شوف عم كيف كانوا الدنيا حدث. هي الساعة بتجي لهون الصبح؟ 7 ونص 8 7 ونص 8. لأي ساعة بتضل؟ الساعة ما حسب تصل الصيفي بضل الساعة 6 مش طالع بعد. بس أنا أبو بربر. أنا باكل كيف باكل بالبيت. ما باكل بالمطعم. لكن البيت باكل أزور. مش لحم مثلج لا. تمام. جيب مثلا نص ايد لحمه
مع الكوسه مع هيك يعني. بس هو كان ممكن هذا عظيم، هيدي عظيمه، وهيدي عظيمه، هيدي عظيمه، وهيدي عظيمه. في شي مرة حضرت مسرحيات لفيروز أو حدا بالبيكاديلي؟ ما عندي حاجه ثانيه، لا تلفزيون لا مسرحيات ولا عندنا ما عندنا مساعدة ولا تربية التربية صار. هذا أنا بعرف. اللي أنا صار لك هون بشارع الحمراء 50-60 سنة، شفت تغييرات بهال 50-60 سنة؟ تغيير تعطيل فقر يعني، المحلات ما عم بيشتغلوا، ما عم يطلعوا مصاريفهم، المحلات عم يشيلوا موظفينهم كمان. هل بتشوف البنوك انت؟ روح على البنك الله في مصاري لكن هو ده مؤسسات كبيرة، محلات ضخمين يعني ما بيشتغلوا. وين أزبط؟ زائل البلاط ولا راس بيروت؟ لا راس بيروت مشهورة. راس بيروت تبع الحمراء يعني. زائل البلاط تبع البسطة مثلا. هي البلاط تبع البسطة شعبية. هاي برجوازية استقراطية. احنا نلعب بالحمراء. هذه بنية قديمة. شفت هيدي؟ ايه مش هيدي هذيك ثلاث سلسلة. ايه قديمة كثير. هلا والدتها لوردة الجزائرية كانت لبنانية من بيت يموت، تقربك شيء؟ لا ما بعرفها يعني. بس من العائلة ها؟ من العائلة. من زائل البلاط. زائل البلاط.